السلام عليكم احلى متابعين، يا رب كلكم في احسن حال. النهارده بقى بامر الله هعمل لكم افكار جديده لاول مره هتشوفوها لعمل منظمات من الجرد للبلاستيك. مفيش بيت بيخلى منه. اتمنى تتابعوني للاخر والله ما هتندموا. يلا بينا على طول نبدا. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. اول حاجه شلت اليد بتاعت الجردل، واوعوا ترموها، بنعمل منها افكار حلوه جدا. تاني حاجة بقى هبدأ أشيل القطع اللي هي بتبقى فوق في الجرد دي، لأنها ما بتبقاش مستوية. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. بقى معايا الجردل بتاعي مستوي. هجيب بقى المسطرة والقلم، هحدد 1 سنتي من فوق و1 سنتي من تحت، وهروح موصلة النقاط ببعضها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلاة تفرج بها الكرب وتزيل بها الغم وتسد بها الدين وتحقق بها الآمال يا رب العالمين. اللهم آمين اللهم آمين. هعمله لكم بطريقة جديدة جدا جدا جدا. طيب بصوا بقى، همشي على كل الخطوط اللي أنا عملتها بالقطر. بالمقصة يبقى صعب شوية، هتمشي عليها بالقطر كل الخطوط. طبعا أنا سايبة مسافة من تحت ومسافة من فوق زي ما انتوا شايفين كده. تسيبي مسافة من تحت ومسافة من فوق. شايفين انا فتحتها كلها بالشكل ده كده. بصوا بقى، هبدأ ان انا اشيل واحدة واسيب واحدة، اشيل واحدة واسيب واحدة، او بالقطر كده. وهتشيلي واحدة اهو شايفين، وهسيب اللي بقى وهسيب واحدة. بعد كده تشيلي واحدة وتسيبي واحدة. تمام. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين اللهم آمين. بالشكل ده كده لحد ما اخلص الجردل بتاعي بالكامل. طيب بعد بقى ما هتخلصيه، اي نوع خيط موجود عندك. طب ما عندكش خيط، والله هتنفع بقصاقيس القماش. يعني لو عندك قماشة كده، هتروحي قصاها كده يعني عرض مثلا 1 سنتي، وتبدأي تشتغلي بيها. ما فيهاش اي مشكلة. قماشة كده شكلها حلو، والله هيبقى معاكي تمام التمام. بصوا بقى، انا بدخل في واحدة واسيب واحدة. انا استخدمت الابرة فقط عشان التسهيل، انما انت ممكن تعملها بايدك، مفيش مشكلة خالص خالص خالص. تمام. او تحطي الخيط في دبوس مشبك وتبداي تشتغلي بيه، عشان بس ما تقوليش ان انا بعمل بابرة وانت ما عندكيش ابرة. بصوا بقى، بدخل في واحدة واسيب واحدة. طب اللي دخلتها من تحت، لما اجي الف عندها تاني المرة اللي بعدها ادخلها من فوق، يبقى الصف مرة ادخله من تحت ومرة من فوق، مرة من تحت ومرة من فوق. تمام. وانتوا بقى ماشيين كده بالخيط، هتلاحظوا ان بدأ الشغل يبقى مقعر كده لجوه، بدأ يدخل معاكي لجوه. شايفة؟ انتوا هتلاحظوها دلوقتي. شايفين؟ تحسوا كده ان الشغل بتاعك بدأ ان هو يبقى مقعر كده شوية، هيدخل لجوه كده شوية. هيديله شكل رهيب، المنظم هيبقى شكله رهيب وجديد جدا. طيب انا هبدأ ان انا بقى اكمل لحد ما اطلع لحد اخر العمود بنفس الطريقة دي كده بالظبط. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلاة تفرج بها الكرب وتزيل بها الغم وتسد بها الدين وتحقق بها الآمال يا رب العالمين. اللهم آمين اللهم آمين. وده بقى شكل القمر بتاعنا. شايفين من النص كده أكنه ليه وسط. تحفة وفكرته جديدة جدا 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 جدا. طيب هتبدأي بقى تزينيه بقى بأي حاجة موجودة عندك. لو عندك كلفة شكلها حلو تمام. أنا عملت ضفيرة من نفس الخيط، وهبدأ إن أنا ألفه من تحت. أي حاجة موجودة عندك هتقدري إن انت تزيني بيها الشكل الأخير، تستخدميها. الموجود والمتاح عندك. إعادة التدوير دي يا جماعة احنا بنستخدم الحاجات الموجودة عندنا في البيت. يعني انت وشطارتك بقى، تتشقلبي تتنططي كده، تستخدمي الحاجة الموجودة عندك في البيت. يا اما نشتري من بره، بس بسيط جدا جدا جدا. طيب زي ما انتوا شايفين، شوفوا قمر قمر اللهم بارك. طيب جيت بقى من فوق وحطيت عليه كده، كان عندي دانتيل بالشكل ده كده. بدأت ان انا الفه من فوق، وهعمل منه فيونكة هحطها في الوسط كده، يبقى المنظم شكله حلو قوي قوي قوي. الله اكبر الله اكبر على الجمال، بجد منظم تحفة وفكرته جديدة وجميل قوي. وطبعا كبير ويشيل معاكي اللي انت عاوزاه.
استخداماته كتير جدا، متعدد الاستخدام، تستخدميه بقى زي ما انت عاوزة. فكرته تجنن. اتمنى يا رب يا رب تكون فكرته عجبتكم وتشجعوني وتدعموني بتعليقاتكم الجميلة وبكلامكم الطيب. ويلا بينا نروح على الفكرة اللي بعدها. الفكرة التانية هعملها بطريقة مختلفة. برضه هبدأ ان انا اشيل القطعة اللي فوق عشان يبقى الجردل معايا مستوي. طيب بعد كده بقى هخطط عليه بالقلم بس بطريقة بقى مختلفة عن الطريقة التانية. هبدأ ان انا اعملها ايه زجزاج كده، اكنك بتعملي زجزاج بالشكل ده كده، وهروح ايه قصه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلاة تفرج بها الكرب وتزيل بها الغم وتسد بها الدين وتحقق بها الآمال يا رب العالمين. اللهم آمين اللهم آمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 وبعد بقى ما خلصته وفتحته بالكامل، تبدأي بقى تلفي كل واحدة كده بالخيط الموجود عندك، او زي ما اتفقنا قصاقيس قماش كده شكلها هيكون حلو، وتلفي بيها المتوفر والمتاح عندك. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 وهنا بقى بعد ما لفيته بالكامل بالشكل ده كده، تعالوا نشوف هنكمل ازاي. انا هعمل القاعدة بتاعته، جبت لون قماش يكون قريب من لون الخيط او يليق عليه اي قطعة قماش يعني، وهبدأ ان انا احطها في القاعدة بتاعته بالشكل ده كده. تمام. طيب برضو عملت ضفيرة من نفس الخيط، هحط واحدة فوق وواحدة تحت. عملت ضفيرة من نفس الخيط برضو، وهبدأ ان انا الفه من تحت برضو انا زي ما قلتلك بالطريقة اللي تحبيها وبالحاجة المتوفرة عندك. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 شايفين بقى ما يبقاش فيها غلطة، شغلك يبقى نظيف مرتب ما فيهوش غلطة. تقدري تهديه لأي حد من حبايبك، تقدري ان انت تبيعيه بقلب جامد، مشروع مربح جدا جدا من بيتك، والحاجات دي مطلوبة جدا جدا. طيب انا جبت لولي وخيط، هبدأ ان انا ادخل اللولي في الخيط بالشكل ده عشان هربط كل واحدة باللي جنبها بواحدة لولي. وعملت الخيط عشان يبقى متماسك اكتر، تبقى متماسكة اكتر، ما تبقاش لو عملت لولي لوحدها مش هتبقى متماسكة ايه قوي. فهبدأ ان انا الزق الخيط بالشكل ده كده من ورا، واروح حاطه واحدة لولي ومسكاها في التانية بالشكل ده كده لحد ما هلف المنظم بالكامل. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. وبعد بقى ما خلصتها بالشكل ده كده، برضه هجيب الضفيرة بتاعتي ومن فوق بقى، من فوق كده هروح لفة المنظم، شغل نظيف مرتب ما فيهوش غلطة. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. المنظم حلو جدا، كبير واسع واسع واسع. الفكرة دي خليته واسع جدا، يعني كبير كبير، استخداماته كتير جدا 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 زي ما انت عاوزة. بجد فكرته جميلة وجديدة جدا. اتمنى يا رب يا رب تكون عجبتكم وتشجعوني وتدعموني بتعليقاتكم الجميلة وبكلامكم الطيب. برضه هجيب الجردل بتاعي هنا بقى، هساوي القطعة اللي فوق مش هشيلها، سويتها تمام ما شلتهاش. هبدأ ان انا من جوه هتغلفيه كده بأي قماش شكله حلو كده موجود عندك. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 هبدأ بقى اعمل دايرتين، اغلف دايرتين، دايرة احطها من جوه ودايرة احطها
في المنظم من تحت من بره. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلاة تفرج بها الكرب وتزيل بها الغم وتسد بها الدين وتحقق بها الآمال يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. المنظم ده حلو جدا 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 وهيعجبكم قوي بجد. طيب بعد بقى ما خلصت بالشكل ده كده، هبدأ بقى ان انا ازينه من بره. بصوا حطيت قطعة خيش في النص بالشكل ده، وهلف بحبل الخيش من فوق ومن تحت، يعني شوية من فوق وشوية من تحت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. المنظم ده بقى شغله نظيف جدا جدا جدا، ما فيهوش غلط. اللهم لك الحمد، حلو جدا جدا. عملته لكم بطريقة جديدة وسهلة وجميلة قوي قوي بجد. بالشكل ده هلف زي ما قلت لكم، شوية من تحت وشوية من فوق، وهيبقى القماش بتاعه في النص. بعد بقى ما خلصته بالشكل ده، كان عندي خرطوم الكهرباء ده، كانت قطعة باقية. بص بقى جبته وقسته كده على قد المنظم، وبعد كده هروح مغلفاه بالخيط، هعمل منه قطعتين. هيبقى في كل جنب هعمل قطعة. هيبقى شكله حلو جدا، هيديله شكل حلو قوي قوي ولذيذ بجد وجديد. صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. شايفين انا حطيت اليد عند مفارق الخيط عشان ايه؟ تدارتها وفي نفس الوقت ايه ما يبقاش شكلها مش حلو. بالشكل ده كده حطيتها، وهروح حاطه اليد في الناحيه التانية، شكلها حلو جدا جدا بجد. طيب كتبت كلمه لاف وهفرغها، وهبدأ ان انا احطها على القماش وبالالوان كده وهطبعها. بصوا شكلها كان تحفة بجد، حلوة جدا. طبعا تكتبي الكلمة اللي انت عاوزاها. الافكار بتاعت الفيديو بتاعت النهاردة جديدة وجميلة قوي قوي بجد. تقدروا تهدوها لكل حبايبكم، تقدري تعملي مشروع مربح من بيتك. المنظمات دي مطلوبة جدا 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 بجد، الناس بتشتريها بهوس. يعني انا لاحظت كده ان الناس بجد بتشتريها بهوس، يعني بيبقى اسعارها غالية جدا وبتتباع. انت هتعمليها وهتبيعيها بجد، هتكسبي منها حلو جدا. طيب زي ما قلت لكم، هحط الكلمة كده على القماش، وهبدأ ان انا تطبعيها بالوان بالشكل ده كده. ما عندكش الوان، عارفة المونوكير بتاع الضوافر، تبدأ تعملي بالمونوكير. تحددي اي حاجة ايه تملي الفراغات بتاعت الكلمة بيها عشان تطبع على القماش. صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. وده بقى شكل المنظم بتاعنا، تحفة جديد عملي جدا جدا. افكار النهاردة كلها عملية. اتمنى يا رب يا رب تكون عجبتكم واستفدتم من فيديو، واكون ضيفة خفيفة عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.